نكومباس بخمي كم تخفتا حجي أم موبايل تليفونكا كومباس لزلكا أب سكرينكا نتاناي كومباس مسلي رخبا أب أخا توق أب تي مدلي توق أمو شعو سمت بيت مرتي مالت برايبروك كوليج إلكا تحف تحتيلو برايبروك كوليج زبلك الرأيو أو توق ولدكا أبت بيت مرتي خمزقب كالو نأتوهبكا سم تتكامن باسوردن أبو تحف إزي خابتنا تتمهاراي اتوهبو ناي تتكاماي سمن باسوردن اتفل يمخانو أستبهل نفس وكف ولادي حدا أكاونتي تكاميو مالت كلتيوم ولدي حدا سم تتكامي زتقومو كوانتخونو ببولكم جنا بموبايلهم وي بكمبيوترهم كأتو يخوليهم إذن تزيبلكا نتي حفش شاوي بيت صحفت بزعبا زحابريتا زي حتتو ناتكا سم تتكامي بات بيت مرتسلت تمرتة كلوات أي كالنيو أب سم تتكامي اتتصحفو فيدالات بعبي وي بنقشتو فيدالات كتصحفو تخيليخا اتقطرتات أي كيرنيو يخون انبر اتمبزحتو اجزي زحبا فيدالات نايتي باسورد لكع كم تتقبل كايو وي بعلخاز مرز كايو جيركا كتصحفو لكا عابي فيدل أبزدليو نقشتو فيدل كتقم أي تخيلنيخا نناي تتقام سمكا وي باسوردخا كتصحف كاللخا انت تقاقيخا كم زتقاقيخا زحبر ملختي خمتسكايو داقيم كافتن اتقونو حابريتا متصحفكا أبتي ساين إن زبلت أو أمو كومباس كخفتيو أبلع الواي شانغ تقت سئلن سمن أبت بيت مرتي زمهار ولدكا وي زمهارو دقخا خرأيو كابزي هوم بيج زبهال قصزي نتزدلك حبريتا تركب تخيليخا نابنت ننتفتات بيت مرتي فقادنيا مخانكا وي ولدكا خاب بيت مرتي خبكور انت خوينو زامسل حبريتا كتركب تخيليخا أبكال فيديو خا بزعبا سم تتقاميخا وي باسورد خا انترسيعكا انتاي كتكبر كم زلكان زيادة خطفلت تخيليخا